الاخوان السلام عليكم. هذا هو الشيخ رشيد النافع اللي جاب التمام الفايد اللي ما بقى فايد نتا شي حاجه. سمعوا شنو. انا غير هاد العشاب هذا بغيت نرد عليه، لان بدا تيجبد عاوتاني واحد الفتوى وانا كنرد عليه. انا هو راه تيعرفني، انا راه ولد الرباط، انا راه ولد القصبة ديال الودايه، غير باش يعرفني. انت الا كنتي ساكن في التماره ولا في الصخيرات ولا بوزنيقه شغلك هذاك، انا راه ولد الرباط وعطيتك العنوان وباقي تنعطيه ونعطيك الرقم ديال carte nationale ديالي. وانا الحمد لله من الصغار طلبه العلم في المغرب، ياك؟ ودعيتك دائما للحوار والمناظره. خلي ديك كما تنقولوا حنا ديك الكلام الساقط، الكهنوت وواحد فين قرا وكذا. قلت لي انت غتناقش اللي عنده دكتوراه. انا والله الحمد لله انا لم افتخر في يوم من الايام بالدكتوراه ديالي، حتى لما كنت خطيب في المغرب وحصلت على دكتوراه الدوله. انا كنقول للاخوة ودروس قديمة تنقول لهم انا رشيد، الاخ رشيد نافع فقط، حتى الشيخ ما ديروهاش ليا، اخ رشيد نافع، فهمتي؟ لكن انت لازم مذهبك، انت كتقول بغيتي تناقش شي واحد دكتور وعندك جوج دكتورات، وحده في السمن البلدي وحده ربما في الغيبة والنميمة وفي الكلام في الناس معروفه. اذا انا ما غنقولكش انا عندي دكتوراه ديال الدوله، doctorat d'État agrégé par l'État، الحمد لله، PhD. انا عندي دكتوراه الدوله، وانا اللي قلت لك بغيت نتناقش معك ما بغيتيش. دابا انا كنعاودها لك باش كتقول انت اللي غيطلع غتندم، واللي راجل طلع تندم، وبغيتك تندمني. والله ما تقدر تندمني لان غتوحل معايا، فهمتي؟ لان انت انا ولد الودايه ولد المدينة القديمه، وما تبقاش تقول انت انا ولد بني سعيد وحنا ما كنتراجعوش وحنا كذا كذا. كل بني ادم خطا، الخطا وارد عليا، وانا اعتبر ذلك الحمد لله من الشهامه ومن الشجاعة ومن المروءة ومن خصال المؤمن انه اذا تبين خطاه يرجع. ايوا غير قنعني ونتبعك، قنعني، ولكن العلم بدليله لا بقائله. ما تبقاش تقول ما عندنا نديروا كذا وهذه وهذه وخرجتوا على الامة وخرجوا على، خلوا عليكم المراه، المراة ما تبقاش تسوقوا بها. الغرب اللي كيسوق بالمراة ظهرت في جزيرة ابستين ماذا يفعلون؟ يعني ماشي بالمراة، حتى بالمراهقات من 4 سنين. وبل بالعكس، التقرير ديال الامم المتحدة 456 الف ديال الاطفال اللي كيتسرقوا سنويا ماشي صحيح، 8 ديال المليون سنويا تيتاجروا في الاعضاء، البيع ديال الجنس، يعني مصاصي دماء الى كذا. تبقاوش تتاجروا المراه. المراة الانصار ديالها هو الاسلام وهو رسول الاسلام، والحمد لله صحابته ومن سار على نهجهم الى يوم الدين. العفة والطهر والنقاء، فهمتي؟ والخوت ما كيديروش ديك تحنزز في العيالات، لانهم يعلمون ان نظر الله اسرع من نظرهم الى النساء، فالله ينظر اليك وينظر الى قلبك والى محل قلبك. انا بغيت نرد عليه في واحد الفتوى، اذا كان هو، انا تنقول دابا اذا كان هو شجاع، وما غنتهمكش انا بانك انت راجل، انا نقول لك اذا كنت ذكر طلع لي انا مرحبا وقتاش ما بغيتي، الحمد لله، وفين ما بغيتي.